ما يوبا يوبا انا زهقان، مفيش ولا تحديات ولا بتاع. استنى انا هفكر لك في فكرة. ماشي نعيش ونكمل في الطيارة. ماشي، فكرة حلوة. طيب يا شباب، هنروح الطيارة بعد 1. انا بقيت اضحك اهو، ضحكة الفرحة. ماشي. طيب بصوا يا شباب، ايه اصلا انا نسيت اقول حاجة. ويا مساء الدقدي على الناس المدقدقة، ازيكم عاملين ايه؟ النهارده هنعمل فيديو جديد عبارة عن يوم كامل في الطيارة. طيب بعد 1 2 3 انا هتنقل للطيارة. 1 2 3. طبعا احنا جينا الطيارة، وانا دلوقتي هعمل مقلب فلان. شوفوا انا هعمل فيه ايه. طبعا ازيك يا لالا، عامل ايه؟ تعالى كده. ماشي استنى لحظة. يا لالا، انا هشيلك عشان نلعب معاك. يلا بقى تعالى نلعب في الطيارة. يلا انا هشيلك عشان نلعب. يلا. ايه لحظة بس نسيت اقول لكم، اللي هيطلع من الطيارة هيركب. تعالى بقى. ايه انا طلعت بالغلط. خلاص يا بابا، انت خسرت. يلا روح اتعاقب. تلي. ايه الماب الرخمة دي مع الناس الرخمة دي، بس عديت اول مرحلة بسرعة خارقة عشان تعرفوا ان انا احمد جيمنج الخارق وقع. انا زعلان. ماب رخمة. احسن انا مش عاوز اي حد من جيش التأدية يلعبها. ماب رخمة. شايفين اللي بيحصل؟ اداني بيزنس. ولا انا نطيت ولا لا؟ دلوقتي انا عاوز اخلص العقاب الرخم ده. انا اصلا كنت طالع اجيب لي سندوتش بالغلط وطلعت. بس انا برضو مش هسيب دول، هعمل خطة واوقعه. خليكم معايا واوعى تقولوا لدول، اوعى ثم اياكم تكتبوا في التعليقات حاجة، هفرمكم. اي يا دي الرخامة، انا بقول كده خلاص انا هنسحب. طب استنى. طبعا هم مش دلوقتي يا جماعة انا هنقل دودو اللي هما الزرعة اللي عند الرسم الكاركتر. طبعا حد يقول دلوقتي هكتب دودو 5 5 4. طبعا هو مش هيعرف يعمل لي حاجة. ايه ده؟ انا ايه اللي جابني هنا؟ والله غش. خسر. ايه ده؟ هتتعاقب. يا غشاش يا غشاش، والله انت فيك غش، نفسي اموتك. انا ماشي. جاي لك اهو. هو انا فرحان فيك انك تتعاقب. يعني انت فرحان بجد. ليه؟ طيب ماشي، هروح العقاب واجيلك. يلا بابا تعيد. ماشي. تلاتة. ايه الماب الغريبة اللي لا دخلها لي دي؟ معرفش ايه الماب الغريبة دي. اما نشوف بعد دقيقة هندخل. طيب يا شباب، بعد ما انا اتنقل هوريكم. يلا استنوا. طيب يا شباب، احنا دلوقتي هنتنقل. يلا بينا عشان ندخل الماب. هو لسه طبعا بيحمل. يلا بقى احنا عايزين ندخل. هما هيدخلنا امتى ده يا شباب؟ اهو. زي ما انتم شايفين انا لسه في بروفيل عقبال ما يخلص عقاب. ايوه، هو انتوا طبعا سامعينه عشان فاتح المايك، اما لو كنت قافله ما كانش هتعرفوا تسمعوه خالص. طب هو انتم شايفيني انتم شايفيني في الادمن ده ولا لا؟ تلاقيه مش شغال. لا انا مش مشغل. هو طب طبعا. زي ما بص، انا دلوقتي لقيت واحد من المتابعين شايلني ما شاء الله، موديني بيته الاهبل ده
مش عارف ليه. طبعا يا شباب. يا ابني حرام عليك تبني في حياتي. طبعا يا شباب قربت اكسب قربت اكسب قربت اكسب. اوه كسبت. اوه يلا بينا. تشينج. طبعا يا شباب هوريكم اسم الماب طبعا اللي عايز يلعبها. طيب هوريكم اسم. طبعا يا شباب هوريكم اسم الماب بتاعت لالا اللي هو لعبها، وهوريكم اسم الماب بتاعتي. طيب استنوا معايا. طبعا يا شباب هي دي اسم الماب اللي عايز يلعبها. وطبعا دي اسم الماب بتاعت لالا اللي عايز يلعبها. وطبعا هنخش بروك هيفن. طيب هنخش بروك هيفن عشان نقفل المقطع. طبعا يا شباب ما تنسوش تحطوا لايك وشير وسبسكرايب وسلام. سلام للشباب، مع السلامة.